السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. البنات، اليوم بغيت نشارك معكم واحد الفكرة درتها صدقات لي زوينه. خرجت واحد البيت صغير، غير صغيور، كندير فيه الملايات وداك الشيء. المهم شي حاجة اللي ما كتحتاجيش، الملايات وداك الشيء، خرجته من la cour، خرجتهم من la cour زعما، وصدق ليا زوين. ها هو، وهذا عين نوريه لكم. ها هو البيت غير صغير ولكن كيرفد مزيان، كيرفد الحوايج. ها هو درت له الباب جاي من مور الباب ديال البيت، كاين الا سديتيه ما كيبانش كاع واش كاين شي بيت، شي بيت صغير واش كاين. ها هو هذا، ها هو دايرة له هاد الخشبة هكا من الفوق. عاوتاني كندير فيها، دايرة فيها داكشي اللي كتبغي ديرو فيها. عاوتاني دايرة الباليزه، دايرة قوة التخرميز فيها. المهم كاع الحاجة اللي بغيت نحيدها كنديرها هنايا. ها هي سميتو، صدق ليا زوين. دابا نوري لكم من برا من la cour تشوفوه كيفاش خارج. ها هو، هي الباب ديالو دابا، ها هي كنسدها، كنسدو مع جاي من مور الباب ديال البيت. ها كنسد الباب، ها هي، وكان كنردها الباب ديال البيت، كنردها ما كتجيش ما بحال اللي ما كاينش كاع. سميتو جاي من مور الباب، زوين زعما فكرة والله الا زوين. البنات، ها هو الظهر ديال داك البويت اللي وريتكم، ها هو الظهر ديالو، ها هو هذا في la cour، و la cour اللي فايته شاركتو معكم. ها هو هذا la cour اللي فايته شاركتو معكم، ها هو. المهم الواحد كيدير الافكار.